الحمد لله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الجليل الأكبر الذي لا راد لما قدر ولا دافع لما أراد من نفع أو ضرر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ملجأ من دونه ولا مفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله نبيا ورسولا واصطفاه وليا طاهرا عربيا مشرفا معظما قرشيا، صاحب المجد الأظهر والجد الأطهر والجبين الأزهر، وخص بالشفاعة العظمى في يوم المحشر. اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم، يوم العيد ويوم الوعيد، عيد للأبرار ووعيد للفجار، يوم التهنئة ويوم التعزية، تهنئة لمن مضى عنه رمضان مشكورا، وتعزية لمن انقضى عنه مهجورا. ليس العيد لمن شرب وأكل، إنما العيد لمن أخلص لله العمل. ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن خاف يوم البعيد. ليس العيد لمن ركب المطايا، إنما العيد لمن ترك الخطايا. واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم مؤقر، أنزل الله فيه الأجر للصائمين وأكثر. وأنفقوا من خالص الأعمال وطيب الكسب الحلال، فالله فيه أمر بالفطرة عن جميع العيال والأطفال والبالغين والأرقاء والأناس، اقتداء بسيد البشر، فأدوها في هذا اليوم قبل صلاة العيد ولا تؤخر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان فأتبعه بستة من شوال فكأنما صام الدهر كله. اللهم يا من خلق فصور وقضى فقدر، اغفر لنا ما تقدم من ذنبنا تأخر برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى سيد الشهداء أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمبتدعة والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك. اللهم انصر المجاهدين المستضعفين في الهند وكشمير وفلسطين. اللهم خلص المسجد الأقصى والبابري مسجد من أيدي الكفرة الظالمين من اليهود والهنود والنصارى والمشركين. اللهم اجعل هذه الدولة
مملكة الإسلامية باكستان. اللهم اهدنا فيمن هدين وعافنا فيمن عافين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا لا تدع لنا في يومنا وفي وقتنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مرضا إلا شفيته ولا موتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.